السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونومست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 13 بارتي 13 من سلسلة شروحات المادة ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسيير ديال السيمستر 3. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنشوفوا بارتي جديدة في الكور اللي هي لا كلاسيفيكاسيون دي زاكتور فينونسيير. شنو هما هذوك لي ديفيرون في اكتور اللي كيدخلوا في المارشي فينونسي وفي الفينونسمون بصفة عامة. دونك هنايا بالنسبه للكلاسيفيكاسيون دي زاكتور فينونسي او ماروك كاين دي établissements relevant de la loi bancaire ou كاين دي établissements non relevant de la loi bancaire. كاين اللي داخلين في القانون البنكي وكاين اللي ما داخلش في القانون البنكي. دونك غنقسموهم على جوج، كاين المؤسسات اللي داخلين في القانون البنكي، المؤسسات اللي ما داخلينش في القانون البنكي. L'article 1er du d'arrêt loi 14 février 2006 relative à l'exercice de l'activité des établissements de crédit et de leur contrôle défini comme établissement de crédit est considéré comme établissement de crédit toute personne morale qui effectue à titre de profession habituelle l'une des opérations suivantes: la réception des fonds du public, la distribution du crédit, la mise à la disposition de la clientèle de moyens de paiement ou leur gestion. Donc, les établissements relevant de la loi bancaire qui sont les établissements de crédit. Donc, واحد الفصل في الظاهر الملكي الشريف ديال 14 فبراير 2006 هاد لي زيتابليسمون كريدي، اي مؤسسه باش تدخل في لي زيتابليسمون دو كريدي خاصها تكون واحد بيرسون مورال، يعني مثلا انستيتيون ولا شي حاجه سوسيتي اللي كدير اتيتر بروفيسيون ابيسيال، يعني بصفه مهنيه معتاده، يعني كدير لابيتود، يعني معتاده انها كدير واحد لاكتيفيتي فينونسيير. دونك هاد لي زاكتيفيتي فينونسيير ولا هاد لي زوبيراسيون فينونسيير اللي ممكن ديرهم واحد الايتابليسمون باش نسموها établissement de crédit وداخله في les établissements relevant de la loi bancaire، خاصها اما تكون اول حاجه لا ريسيبسيون دو فون بيبليك، يعني كتستقبل هذوك لو فون بيبليك، يعني كدير لهم ليبارن باغ اكزومبل لي ديبو، داكشي اللي كيديروا مثلا لي بنك. لا ريسيبسيون دو فون دو بيبليك، لي بنك راه كيستقبلوا لي ديبو ديال لي بارتيكولير. لا ديستريبيسيون دو كريدي، يعني كتوزع لي كريدي، مثلا لي بنك لي établissements de crédit راه كيعطوا لي كريدي. La mise à la disposition de la clientèle des moyens de paiement ou leur gestion، يعني كتعطي لهاد لي كليون ديالها دي مويان دو بايمون بحال لي شيك، بحال لي كارت بانكير، لي فيرمون، لي فيرسمون اكسيتيرا. دونك هادو هما لي زيتابليسمون دو كريدي، يعني اي ايتابليسمون كدير وحده من هاد لي زوبيراسيون وكديرها بصفه معتاده راه كتدخل في لي زيتابليسمون دو كريدي، c'est-à-dire les établissements relevant de la loi bancaire. Donc le système bancaire marocain est composé de deux grandes catégories d'établissements. القانون أو النظام البنكي في المغرب كيتكون من دو grandes catégories d'établissements، كيتكونوا من جوج الأنواع ديال l'établissement. عندنا لي بنك و لي سوسيتي دو فينانسمون. دابا هاد لي زيتابليسمون دو كريدي هما لي زيتابليسمون اللي ريليفون دو لا لو بانكير، داخلين في النظام البنكي ولا القانون البنكي. دونك هاد تنسموهم بصفه عامه لي زيتابليسمون دو كريدي. هاد لي زيتابليسمون دو كريدي فيهم لي بنك وفيهم لي سوسيتي دو فينانسمون. نبداو نهضروا على لي بنك. لي بنك cette appellation regroupe aussi bien les banques commerciales et les organismes financiers spécialisés. كنقولوا لي بنك راه كنتكلموا على لي بنك كوميرسيال، البنوك التجاريه، لي زورغانيزم فينانسيي سبيسياليزي، وايضا دوك المؤسسات الماليه اللي كتشبه لي بنك. Cette catégorie d'établissements pour effectuer toutes les opérations de banque, recevoir les fonds de public, effectuer les opérations de crédit, de change, de placement. دابا هاد لي بنك ولا هاد لي établissements اللي هما لي بنك باش نقدروا نسموهم بنك راه كيديروا recevoir les fonds de public، يعني تيستقبلوا لي ديبو ديال لي بارتيكولي ديال لي كليون ديالهم، كيديروا لهم لي بارن. يعني مثلا انا اجون كاباسيتي دو فينونسمون كنمشي للبنكه كنحط فيها لو فون ديالي، كنحط فيها الفلوس ديالي، كندير لي بارن. ايفيكتوي لي زوبيراسيون دو كريدي، راه شفنا لي بنك انهم كيديروا لا كرياسيون مونيتير باغ لي كريدي، يعني كي اوكتخوا لي كريدي، كيفرقوا لي كريدي، تيديروا لي شونج، داكشي ديال الدوفيز. مثلا انا عندي
واحد الاورو بغيت نحولو للدرهم، كنمشي كنبيعو للبنكه وكيعطوني المقابل ديالو فلوس بالدرهم. كيديروا البلاسمون، يعني مثلا عندك واحد لو كابيتال بغيتي تبلاصي، كيديروا اوسي داكشي ديال لي زاكسيون لي زوبليغاسيون اكسيتيرا. دونك حنا نتكلموا على لي ديفيرون اوبيراسيون اللي كيديروا لي بون كوميرسيال. اول حاجه قلنا كيديروا لو ريسيفوار لي فون دو بوبليك. هنا ملي كنهضروا على لو ريسيفوار دي فون دو بوبليك كنتكلموا على لي ديبو، لي ديفيرون ديبو اللي كاين عند لي بنك. اول حاجه عندنا ديبو افي، لي ديبو افي. دونك لي ديبو افي كنلقاو فيهم لي كونت بار شيك، لي كونت كورون، لي كونت سير كارني اي لي كونت ديبارن. هادو هما لي كونت لي ديبو افي، يعني كتحط فلوسك وقت ما بغيتي مثلا شي حاجه كتمشي تخرجهم. دونك كاين لي كونت بار شيك، كاين لي كونت كيعطوك الشيك، كاين لي كونت كورون يعني كلشي فيهم، كاين لي كونت سور كارني، كاين لي كونت ديبارن. ايضا عندنا لي ديبو ا تيرم. لي ديبو ا تيرم يعني كتبلوكي الفلوس ديالك لواحد لو تيرم، واحد ليشيونس، حتى تفوت لك ليشيونس عاد ممكن انك تسحبهم وكيعطوك واحد لانتيري. دونك عندنا في لي ديبو ا تيرم عندنا لي كونت بلوكي، عندنا لي بون ا ايشيونس فيكس، عندنا لي سيرتيفيكا دو ديبو يعني هذوك لي تي سي ان. هادشي راه كلشي ديجا شرحناه من هضرنا على لي زاكتيف فينونسي. ايضا هاد لي بونك كيعطوا لي كريدي. دون لي كريدي مثلا بحال لي كريدي مويان اي لون تيرم، لي ميكرو كريدي، لي ميكرو كريدي او القروض الصغرى، هما هذوك لي كريدي اللي كيعطيو بور فينانسي لي بتيت بروجي. يعني مثلا باش واحد بغى يدير شي مشروع صغير كيعطيو واحد الميكرو كريدي. ايضا كيعطيو لي كريدي باي. الكريدي باي يعني لوكاسيون اسورتي دين اوبسيون داشا، يعني كتكري واحد الحاجه وكتكون فيها واحد لوبسيون ديال لاشا. ايضا تيديروا لي مويان دو بايمون، لي مويان دو بايمون مثلا لي شيك، لي ليتر دو شونج، البيي دوردر، الفيرمون، الفيرسمون، الكارت بونكير. هادو كلشي دي مويان دو بايمون اللي كيتموا عن طريق لي بنك. اوسي كيديروا لا فاسيليتي دي كيس. Les facilités des caisses هما هادوك لي كريدي ا كور تيرم اللي كيكونوا افونس اكوردي aux entreprises. كيديروا عاوتاني لي ديكوفير بانكير. لي ديكوفير بانكير سيرتو كيكون في الكونطابيليتي. لي ديكوفير بانكير هما هادوك لي كريدي اللي كيكونوا افونس اللي كيتعطاو لي كليون. مثلا انا واحد الكليون خاصني شي فلوس، ممكن اني نشد واحد ديكوفير بانكير من عند لا بنك كوميرسيال. ايضا كيدير لي سكونت، لي اوبيراسيون ديسكونت اكسيتيرا. دونك هادو هما لي اوبيراسيون اللي كيديروا لي بنك كوميرسيال. دابا نشوفوا لي سوسيتي دو فينانسمون. لي سوسيتي دو فينانسمون او المؤسسات الماليه، يعني لي سوسيتي اللي كيديروا الفينانسمون من غير لي بنك. elles se distinguent principalement des banques en ce sens qu'elles ne sont pas autorisées à recevoir des publics de fonds à vie ou d'un terme inférieur ou égal à 2 ans. يعني هادو باش كيختلفوا على لي بنك ما كيديروش لي ديبو. يعني ما كيشدوش عندك لي بارن ديالك، يعني ما كيديروش الجيستيون ديال لي ديبو ديال لي كليون. يعني هاد السوسيتي فينانسمون ما يمكنش انا نمشي نحط فيها فلوس ديالي، يعني ما كيديروش واحد الكونت بونكير ولا كيعطوني كارت غيشي ولا اكسيتيرا. نو. دونك لي زوبيراسيون اللي كيديروا هما انهم كيعطوا لي كريدي. لي سوسيتي دو فينانسمون كيعطوا لي كريدي. دونك les opérations qu'ils peuvent effectuer sont soit précises dans les décisions d'agrément qui les concernent, soit découlent de leur statut législatif et réglementaire. Sont concernés les organismes de crédit à la consommation, SOFAC, DIAC, les sociétés de crédit Bail, Maghreb Bail, Wafa Bail, les sociétés d'affacturage, Maroc, Factoring. هادو les sociétés de financement هما les sociétés اللي كيعطوا غير الكريدي. تمشي عندهم كيعطوك الكريدي وكل مثلا كل شهر راك كيقطعوا لك هذاك لانويتي زائد هذاك لي زانتيري اللي اتفق معاهم. دونك هما ما كيدوش جيستيون ديال لي ديبو. فيهم بزاف الانواع، فيهم لي زورغانيزم كريدي على كونسوماسيون اللي متعلقين بالكونسوماسيون بوغ لي كليون، فيهم اللي متعلقين بالكريدي باي، فيهم اللي متعلقين بلا افاكتوراج اكسيتيرا، بحال لي ميكرو كريدي، بحال هذاك امانه، بحال اكسيتيرا اكدوم. هما هاد لي سوسيتي دو فينانسمون. دابا نشوفوا ننتقلوا les institutions ne relèvent pas de la loi bancaire. دابا دوك لي زيتابليسمون اللي ما داخلينش في القانون المالي. اول حاجه عندنا لو تريزور.
Trésor هي الخزينة العامة, le trésor public. Le trésor est un agent financier. Trésor هو واحد الفاعل مالي يعني داخل في les institutions financières. C'est la personnalité financière de l'État. هو الشخصية المالية للدولة. Elle se charge de la collecte des ressources pour l'État et assure pour lui le paiement de ses dettes. Trésor هي شنو الدور ديالها؟ هي كتجمع لي ريسورس دو ليتا, هي اللي كتجمع هذوك لي ريسورس دو ليتا, يعني مثلا هذوك لي زامبو الفيسكاليتي اكسيتيرا, دونك كتجمعهم تريزور. وايضا كدير البايمون لي ديت ديال ليتا, كتخلص الديون ديال الدوله. دونك elle collecte des ressources de toute nature pour financer notamment les déficits de l'État. يعني التريزور كتجمع جميع هذوك لي روسيت ولا لي ريسورس اللي ممكن انها تمون بهم لو ديفيسيت دو ليتا. لو ديفيسيت دو ليتا ولا ديفيسيت بيدجيتير لو ليتا هو لورسك لي ديبونس كيكونوا اكبر من لي روسيت, داكشي المصاريف كيكونوا اكبر من المداخل بور ليتا. Pour cela, il a la possibilité de faire appel à l'épargne publique, sous forme d'émission des titres sur le marché ou de faire appel à autres institutions financières pour l'intermédiaire du marché monétaire. Le trésor هي قلنا كتفينونسي لو ديفيسيت دو ليتا, يعني كيخسر الفلوس. دونك هنايا يكون عندها لي بوسيبيليتي انها دير لابيل على ليبارن بيبليك. ليبارن بيبليك يعني شنو كيفاش ليبارن بيبليك؟ يعني تخرج دي تيتر في لو مارشي. مثلا شفنا لي بون لي بون دو تريزور, هذوك لي تيتر اللي كتخرج سندات الخزينه, دونك كتخرج لي تيتر. دونك يعني كيجيو هذوك مثلا لي زاجون ا كاباسيتي دو فينونسمون كيشرو هاد لي تيتر من عند التريزور بيبليك. دونك هاد لي تيتر ملي كتشد هي الفلوس راه كتفينونسي هاد لي ديبونس ديال ليتا ولا لو ديفيسيت دو ليتا, بمقابل راه هي كتعطيهم دي زانتيري. دونك ممكن هادو يكونوا اجون كاباسيتي دو فينونسمون, يقدروا يكونوا ميناج, يقدروا يكونوا مثلا انتربريز, يقدروا يكونوا اوتر انستيتيون فينونسيير. باغ اكزومبل لا بنك سنترال, شفنا لا بنك سنترال كيفاش كيدير لا كرياسيون مونيتير بار لو تريزور, ملي كيشري عندهم هذوك لي بون وهذوك لي تيتر, دونك يعطيهم لا ليكيديتي مقابل كيشد لي زانتيري. Elle peut également compter sur les avances qui lui fait la banque centrale, les aides aux emprunts venant de l'étranger. Donc, قلنا le trésor كيحتاج لو فون, كيحتاج الفلوس, كيحتاج لاكيديتي باش يدير الفينونسمون ديال لي ديبونس ديفيسيت دو ليتا. دونك اول حاجه كيدير لابيل ليبارن بيبليك, يعني كيخرجوا دي تاتر كيزو لي زاجون ا كاباسيتي فينونسمون كيشروهم. اوسي ممكن انه تستافد من لي زافونس اللي كيعطيها البنك سنترال. البنك سنترال كيعطيها لابونس ولا لي زومبران اللي كيجيو من الخارج, دوك المساعدات الماليه ولا الديون اللي كيجيو من برا. دونك هذا هو لو تريزور. دابا نشوفوا لا كيس دو ديبو اي دو جيستيون CDG. La caisse de dépôt et de gestion. La CDG est structurée en 4 pôles d'activité: participation, placement, immobilier et promotion d'épargne. Donc, les activités les le dépôt, la caisse de dépôt et de gestion: participation, le placement, l'immobilier et promotion d'épargne. Marché de capital. Donc, la caisse de dépôt et de gestion, il s'agit d'un acteur financier de tout premier plan. Donc, la caisse de dépôt et de gestion, CDG, هو acteur financier. الفاعل مالي بحال le trésor, بحال les banques, etc. Sa vocation première, c'est la gestion des capitaux qui lui proviennent de la CNSS, de CNRA, RCAR, l'épargne collective par le CEN, les fonds de travail, les fonds versés par les secrétaires greffiers et les notaires et divers autres déposants. Donc, الدور الأول ديال هاد الكاس دو ديبو جيستيون أنه شنو كيدير؟ أنه كيدير لا جيستيون, التسيير ديال لي كابيتو ديال رؤوس الأموال. فين كيجيو هاد رؤوس الأموال؟ هاد الفلوس فين كتجي من لا CNSS, صندوق الضمان الاجتماعي, كاس ناسيونال دو سيكوريتي سوسيال, من CNRA, لا كاس ناسيونال دو ريتريت اي داسيرونس,
من ال RCAR الريجيم كوليكتيف d'allocation des retraites النظام الجماعي لمنح رواتب تقاعد. هاد لي سوسيتي وهاد لي زورغانيزم كيديروا لي كابيتو ديالهم ولا لي فون ديالهم كيحطوهم في هاد لا كيس دو ديبو جيستيون، هو كيدير لهم جيستيون ديال لي كابيتو ديالهم. هذاك لي بارن كوليكتيف باغ لا CEN باغ le CN la caisse d'épargne nationale صندوق الادخار الوطني. mais les fonds de travail les fonds de travail les fonds versés par les secrétaires gréviers les notaires etc. donc il y a les gestions ديال هاد لي كابيتو ديالهم. هاد لي زورغانيزم هاد لا كيس دي ديبو جيستيون هما كيحطوا فيه مثلا لي كابيتو ديالهم ولا لي فون ديالهم، دونك كيدير لهم لا جيستيون ديال لي كابيتو. donc le volume élevé des fonds collectés fait de la CDG et acteur solide dans le système financier, c'est l'un des deux premiers investisseurs assurés dans beaucoup de domaines économiques. Donc, le CDG, la caisse de déposition, c'est un acteur solide في السيستم financier. يعني هو من الأوائل اللي كيديروا l'investissement في plusieurs domaines économiques. Donc, parce que les أمنا عنده واحد لا ديبو كيدير واحد gestion de capitaux. دونك يكون عندهم واحد لو فون فينانسي كبير، دونك هو كيقدر انه يفينانسي و انفستيسي في بليزيور دومين ايكونوميك. Ces interventions se traduisent par des participations de diverses entreprises nationales dans l'immobilier social et par la création de PCVM. C'est donc un acteur incontournable de la vie économique et financière. هاد CDG هو كيساهم كيدخل participation de diverses entreprises nationales يعني كيساهم في التسيير وفي la gestion financière de plusieurs entreprises nationales. هو كيساهم ايضا في la création de PCVM. le PCVM اللي هذوك لي زاكسيون لي زوبليغاسيون ديال PCVM. شنو PCVM شنو هي؟ دونك يعني ان السي دي جي هو واحد الاكتور مهم في la vie économique et financière au Maroc. acteur آخر هو la caisse centrale de garantie. La caisse centrale de garantie, la CCG. La CCG est un organisme public chargé de garantir le remboursement des prêts consentis par les établissements bancaires en faveur des entreprises, organismes publics ou privés ayant une vocation à s'intéresser au développement socio-économique. Donc, la CCG, la caisse centrale de garantie, هو واحد المؤسسة اللي كدير ضمان ديال لو رومبورسمون دي بري. هادوك لي بري اللي كيعطوا لي زيتابليسمون بانكير لي زونتربريز ولا لي زورغانيزم بيبليك ولا بريفي كيف ما كانوا لي بنك دابا كيعطوهم دي بري. دونك هاد لا كيس سونترال دو غارانتي هو اللي كيضمن لينا بان هاد لي زونتربريز ولا هاد لي زورغانيزم انهم غادي يخلصوا هاد لي زيتابليسمون بانكير. Donc, Daman, donc la caisse centrale de garantie. Donc, est un organisme public qui est chargé à garantir le remboursement des prix. Donc, qui garantit le remboursement des prix consentis par les établissements payants en faveur des entreprises et organismes publics ou privés ayant une vocation à s'intéresser au développement socio-économique. قرينا آخر حاجة هو لا بنك سنترال، البنك المركزي اللي في المغرب هو لا بام، بنك المغرب. لا بنك سنترال émet deux sortes de monnaie, les billets de banque et la monnaie scripturale, qui circulent entre les établissements de crédit et qu'on appelle monnaie de banque centrale. Donc, la banque centrale, تخرج لنا جوج الأنواع ديال لا monnaie, les billets de banque et la monnaie scripturale. Donc, هادو كيتسموا la monnaie de banque centrale. هادشي ديجا شرحنا شنو هو le billet de banque, شرحنا شنو هو la monnaie scripturale. Toutes les banques et le Trésor détient un compte à la Banque centrale, par lequel transitent l'ensemble des opérations que ces organismes effectuent entre eux. Yani, soit le Trésor, soit les banques commerciales, chaque acteur a un compte dans la Banque centrale, un dépôt dans la Banque centrale. C'est ce qu'on appelle mécanisme de compensation. Mécanisme de compensation. Ainsi, par exemple, lorsqu'une banque fait une opération qui se traduit par un flux d'échange monétaire avec une autre banque, alors ce flux passe
obligatoirement par la banque centrale et donc transite par les comptes bancaires auprès d'elle. يعني l'opération de compensation يعني أي opération كتكون entre deux banques مثلا change ديال la monnaie ولا change مثلا واحد l'opération financière داروها deux banques. Donc هنا كيكون واحد لي flux d'échange monétaire entre banques par exemple entre le BMCE et la Banque Populaire. Donc il est obligatoirement أن هاد les flux d'échange passe par la banque centrale. خاص la banque centrale هو يكون داك l'intermédiaire بيناتهم. Donc هادشي كنسموه la mécanisme de compensation. يعني في l'écriture comptable يعني l'opération d'échange كتتم عند la banque centrale. بحال قلنا اصلا كل واحد فيهم عنده كونت ديالو يعني كونت ديال واحد زاد كونت ديال واحد نقص. On dit donc que la banque centrale fait office d'organisme compensateur. La banque centrale a l'office de l'organisme compensateur. Donc, c'est un moyen de sécuriser et de garantir le banque commercial que les échanges de monnaie banque centrale entre eux seront bien réglés. Donc, le mécanisme de compensation, c'est un moyen de garantir, de sécuriser, حماية. باش تضمن لينا ان هذيك l'opération d'échange entre deux banques, échange de monnaie, est fait d'une façon bien organisée, d'une façon réglée. Donc هذا هو le rôle de la banque centrale comme mécanisme de compensateur ou comme organisme de compensateur. Donc, de plus, la banque centrale gère l'ensemble des réserves de change du pays. Les banques commerciales s'adressent à elles pour acheter ou vendre les devises. Ils jouent donc le rôle de banque des banques auxquelles ils assurent différents services, dont celui de prêteur en dernière ressource. Donc, là-bas, ou la banque centrale, le Maghreb, هو كيدير لنا la gestion ديال l'ensemble des réserves de change الاحتياطي ديال العمله الصعبه اللي كاينه في البلاد. يعني هذوك لي بنك سنترال لي بنك كوميرسيال عفوا كيشرو لي ديفيز من عند بنك سنترال ولا كيبيعوا ليه لي ديفيز انتوكا اما كيشرو عنده ولا كيبيعوا عنده. يعني هذوك لي زوبيراسيون دي شونج ديال لي ديفيز كتتم عن طريق لا بنك سنترال. دونك لا بنك سنترال كيلعب الدور ديال لا بنك دي بنك، هو بنك البنوك. هادوك لي زوبيراسيون اللي كيديروا لي بنك كوميرسيال كلشي كتتم عن طريق لانترميديير دو لا بنك سنترال. يعني حتى في لي كريدي دابا واحد لا بنك بايعطي واحد الكريدي راه ضروري من لانترميديير ديال لا بنك سنترال. اوسي هادوك لي بنك خاصهم لا ليكيديتي، دونك راه كيمشي يشدوها من عند لا بنك سنترال. ايضا هذاك لي طو دانتيغي لي ديفيرون طو دانتيغي شكون اللي كيحدد شكون اللي كيفيكسي هاد لو طو دانتيغي؟ كيفيكسيهم لا بنك سنترال. دونك هنا كنتكلموا على لو طو ديريكتور. لو طو ديريكتور هو هذاك لو طو اللي كيكون بين لي بنك سنترال اي لي بنك كوميرسيال. هذاك اللي كيكون بين لي بنك كوميرسيال و لي كليون كيتسمى لو طو دانتيغي. Donc, aussi, le cadre de la politique monétaire, elle définit ses grandes orientations et se donne toute puissance réglementaire pour la mettre en œuvre. Ainsi, elle possède différents moyens à sa disposition pour régler la quantité de monnaie dans l'économie et peser sur le grand équilibre macroéconomique. Aussi, la Banque centrale, هو من les acteurs اللي كيدخلونا في لا بوليتيك مونيتير. يعني هو من لي زوتوريتي اللي كيديروا لنا لا بوليتيك مونيتير. كومون؟ يعني هو كيجيري لا كونتيتي دو لا موني سوركيلي في واحد ليكونومي، هو اللي كيفيكس لينا هاد لا كونتيتي دو موني، كيفيكس لنا لا ماس مونيتير. هو كيحدد شحال ديال لا ماس مونيتير اللي خاصها تدور في البلاد، شحال ديال الفلوس خاصها تدور في البلاد عن طريق لي ميكانيزم دو لا بوليتيك مونيتير. يعني كيفيكسي لا ماس مونيتير باش
يقدر انه équilibrer les différents grandeurs macroéconomiques. كيفاش؟ لانه الا كثرت الفلوس في البلاد راه تسبب لنا لانفلاسيون، والا قلات الفلوس في البلاد تسبب لنا الديفلاسيون. دونك لا بنك سنترال كتدخل باغ لا بوليتيك مونيتير، يعني هذاك لا كرياسيون مونيتير كيخليها في واحد المستوى، واحد النيفو اللي يبقاو هذاك لو طو دانفلاسيون ما يوصلش واحد المستوى اللي هو يقدر يكون خطير، ولا يقدر الاسعار تنزل اللي تكون خطيره على الاقتصاد ديال البلاد. لان كيف ما شفنا لا ماس مونيتير الا كثرت الفلوس في البلاد راه كتسبب ارتفاع الاسعار، ولا قلات راه كتسبب لنا انخفاض الاسعار. دونك لا بنك سنترال كتدخل بلا بوليتيك مونيتير باش يقدر لا يفيكسي la masse monétaire, fixer la quantité de la monnaie qui circule dans l'économie. Donc, هذا هو لا بنك سنترال. لا بنك سنترال هو واحد الاكتور تري تري امبورطون في ليكونومي ديال واحد ليطا، لانه هو اللي كيساهم في لا كرواسونس ايكونوميك، كيساهم في ليكونومي بصفه عامه ديال واحد البلاد. نتمنى انكم فهمتوا هذه الاكسبليكاسيون، والى اللقاء فرصه قادمه باذن الله تعالى.